السلام عليكم. النهاردة كنت عايز أتكلم في موضوع يعتبر يمكن عقبة بعض الناس، وهو الماضي أو أو إنه مثلا لو رجع. تخيل كده لو رجعت لورا دقيقة، أو رجعت دقيقة واحدة قبل أي قرار أنت أخدته، سواء بقى قبل ما تسيب فرصة كويسة راحت منك، آه، قبل ما مثلا تغلط في حد أو تجرح بحد بكلام أنت ندمان عليه، أو حتى قبل ما تضيع وقتك في حاجة ملهاش لازمة. الغريب إن دقيقة صغيرة ممكن تغير مصير كبير يعني. كلنا عارفين إن ما نقدرش نرجع للماضي، ولا نقدر نغير في الماضي أو نعمل أي حاجة في الماضي. طبعا يعني محدش يقدر يعمل كده. بس الغريب في الموضوع إن بعض الناس تبقى عايشة في الحاجة دي، يعني اللي هو كل حياته ماضي، يعني ما بيفكرش غير في الماضي، معرفش ايه حصل، ايه جرى، ايه اللي فات، ايه اللي مش عارف ايه. طب كان كذا، طب كان المفروض اعمل كذا، طب كان المفروض اضربه، كان المفروض اعمل له كذا، كان المفروض اقول له كذا. يعني بتحصل مع كل الناس، بس في ناس بتبقى مشكلة بالنسبة لها يعني. طيب كلنا عندنا اصلا لحظات بنتمنى لو نرجع فيها، بس الحقيقة ان الوقت اللي فات مش بيرجع زي ما ذكرت. انما اللي جاي ده لسه في ايديك. تمام. يمكن انت مستني اللحظة الصح، بس صدقني اللحظة الصح هي دلوقتي، يعني اللحظة المفروض صح هي دلوقتي. ممكن تكون ديت النهاردة هي بداية طريق جديد، قرار جديد، أو حتى حياة جديدة. اسأل نفسك، لو عندك دقيقة واحدة تغير بيها مستقبلك هتعمل ايه دلوقتي؟ السؤال ده يعني. طيب، المفروض انك مش محتاج ترجع بالزمن اصلا، انت محتاج تبدأ دلوقتي. يعني انا والله هو من خلال دراستي يعني، ايام الدراسة اللي درستها بقالي كتير بدرس، يعني من ثانوية واعدادي وابتدائي وكلية، اهو خلاص اتخرج 2026. أه بحس ان هو انت الماضي ما بتقدرش تغير فيه يعني، ودي حاجة طبيعية يعني، بديهيات. بس ايه، انت ما تقدرش تغير في الماضي. ده الحاجة الوحيدة اللي بتغير فيها هي دلوقتي يا المستقبل، بس كله بإذن الله يعني، عموما دي بإرادة ربنا. و يعني لو لو عندك آه وقت، الوقت ده المفروض انه ان انت تستثمره، يعني ان هو حاجة غالية، يعني دي سلعة غالية. ان الوقت ده مش حاجة وبس كده وخلاص، ولا انك انت تضيع وقتك وخلاص، ولا اي حاجة في السلام. لا، المفروض كل ساعة. في مثل الانجليزي بيقول لك ايه، a man who dares to waste a 1 hour of time has not discovered the value of time yet. تقريبا هي كده. معناها ان الراجل اللي هو بيجرؤ، who dares انه يجرؤ انه يضيع ساعة من وقته او ساعة من عمره، ده ما اكتشفش اصلا في الحياة ايه، ما ايه قيمة الوقت او قيمة الوقت اللي هو بيضيعه ده. فلا، انت استثمر وقتك. شوف اعمل مليون حاجة يا جدعان. يعني انت عندك اصلا ممكن تروح تتجيم لو راجل يعني، وبرضه للنساء نفس القصة، وللبنات يعني، الشباب عموما، ذكور وإناث. فعندك انك تروح الجيم، تروح الجيم تجري. تمام. يعني المفروض لو هنعتبر انك انت، لو انت عايز تجري اجري براحتك يعني، او اجري مش هتفرق. بس انا يعني عشان انا صعيد فبقولها اجري، ما علينا من اللهجة او الاكسنت. ف عندك انك ترسم، تمارس هواية، تروح تلعب كورة،
تشوف كورسات على الانترنت او على اليوتيوب. اليوتيوب مليان كورسات يا جدعان. عندكم البرمجة، وعندكم الحاجات اللي هي المعروفة دي، والديزاين والفوتوشوب ومش عارف ايه والديجيتال ماركتينج والتسويق الالكتروني وكل الحاجات دي. يعني مش حاجة واحدة بس. فانت قدامك كذا، ممكن تعمل كارير لنفسك. يعني قدامك كذا سكة وكذا طريق وكذا مجال، يعني انك تستثمر فيهم وقتك. يعني ما بتقعدش على التليفون بتاع 12 ساعة ونص اليوم، والنص التاني 8 ساعات تنام، ويقعد لك مثلا 4 ولا معرفش كام تاكل فيهم وتشرب، وهكذا الحياة ماشية. لا، ده مش صح. الفكرة ان انا بعمل الفيديو ده، انا معرفش في حاجات شفتها كتير على السوشيال بالذات، سواء فيسبوك، انستجرام، اكس اللي هو تويتر سابقا يعني. فانا شايف ان هو المفروض انت يعني كواحد تستثمر وقتك، كشاب كراجل. ما تقولش مثلا عندي 15 سنة، عندي 16، عندي 17، عندي 18، ايا كان عندك 21 ولا عندك يا عم 30 ولا 40، انت ما زلت شاب. ولازم شبابك تغتنم يعني وتظبط دنيتك. ما كانش مثلا هتقعد على اللابتوب مثلا، او تقعد على الكمبيوتر او التليفون مثلا تتعلم كورسات ولا حاجة. يا عم لا، هتقعد انت هتعمل، لو هتعمل كده هتروح تفتح فيس وتضيع وقت ده. لا، لا، تسيب التليفون خالص. أكلك لو هتعمل تقعد على التليفون خليك ساعتين في اليوم. ليه تقعد أكتر من ساعتين يعني؟ يعني يعني لو افترضنا أنت بتقعد أكتر من ساعتين، أنت بتعمل إيه في الثمان ساعات كلها، العشر ساعات؟ وبعدين أصلا مش صح إنك تقعد 10 ساعات على التليفون. يعني ده آخرك ساعتين، ده الطبيعي وده الصح. تمام. ف ربنا يسهل الحال يعني الناس كلها. بس حاول تستثمر وقتك، ظبط دنيتك، سيستم دنيتك، شوف كليتك، شوف دراستك، شوف مدرستك. آه، تدرس، تشوف هواية جديدة، تتعلم حاجة جديدة. عمر ما العلامة والتعليم يعني وقف عند حد معين بالنسبة لأي شخص في الدنيا. الإعلام ده يعني كل الناس بتتعلم، كل الناس ما زالت بتتعلم. مفيش حد يعني العالم نفسه ما يقولش أنا خلاص أنا وصلت لآخر حاجة في التعليم. لا، هو بيفضل يتعلم ويتعلم حاجة جديدة كل يوم، حاجة جديدة كل وقت، كل ساعة، كل الوقت اللي بيمر عليه بيتعامل مع الناس يعني. أنا ما بحبش الانطوائية عموما يعني. كنت أتكلم في الموضوع ده. المفروض أنت كشاب ما بلاش تقعد في البيت. هقول لك بقى اقعد كورسات مش عارف ايه، ماشي يا عم مش مشكلة. بس أنت بلاش تقعد في البيت يا عم. روح اطلع مع أصحابك، روح العب بلاي ستيشن، حتى لو تضيع وقتك في حاجات زي دي، بس مش استمرار يعني. روح جيم تبني جسم وعضلات، ماسلز، تعامل مع ناس جديدة، تعرف ناس جديدة، أصحاب، قوة. يعني القوة دي من عند ربنا طبعا، بس هو ربنا يعينك لو أنت هتعمل حاجة زي كده. وافتح صلي، اقرا قرآن، آه، اعمل أي حاجة. يعني أنا ما بقولش إن أنا بعمل كل الحاجات دي يعني. أنا ساعات بضيع وقتي، وساعات بعمل كده، وساعات بس على الأقل بحاول يا جدعان إني أنا يعني أعمل أي حاجة، أشغل وقتي بأي حاجة. أروح أصلي، أقرأ قرآن، أفتح لابتوب زي ما أنا فاتحه دلوقتي أهو. أنا لسه أرفع فيديو على اليوتيوب زي اللي أنا بتكلم فيه ده، عشان الناس تستفيد منه. الدنيا دي يعني. فانت لا، ما تضيعش وقتك يا عم. الوقت دي حاجة غالية، والساعة اللي انت بتضيعها دي ما بترجعش تاني من عمرك. الساعة، السنة، الشهر، الأسبوع، اليوم، يعني دي حاجة ثابتة. ونسأل الله يعني إن الناس تكون استفادت من الفيديو. نسأل الله نسأل الله إن هو يعيننا ويدينا القوة، وإن إحنا نقدر نشتغل، نمارس حياتنا الطبيعية ونشوف دنيتنا وندرس ونتعلم وكل حاجة. يعني يساعدنا في كده ويدينا ويبارك في عمرنا وصحتنا يعني.
واتمنى يعني ان الفيديو داخل في 10 دقايق اهو، اتمنى ان الناس تكون استفادت من الفيديو بجد يعني آه، اكون افدت الناس بحاجة يعني. وشكرا للمشاهدة، وكان معاكم احمد العربي. السلام عليكم.